وزارة التضامن الوطني والأسرة أن نحو 10,000 جزائري وجدوا هائمون في شوارع ليلة بدون مأوى ولا مسكن، حيث أصدرت وزارة التضامن أوامر بتسعير فرق الإسعاف الاجتماعي لتكفل المتشردين قبيل فصل الشتاء عن طريق تسعير خلايا اليقظة. من بين هذه الفرق مؤسسة الإسعاف الاجتماعي في الباطن. نحن الآن في قلب مدينة الجزائر، حيث أن عقارب الساعة تقارب 11:30 ليلا. الشوارع تبدو خالية تماما، لكن المتجول في أزقة ودروب المدينة تستوقفه مناظر مسنين ومشردين يفترشون الأرض ويتقون البرد القارس كيفما اتفق، رجال ونساء تقدم بهم العمر وانقطعت عنهم سبل الرعاية الاجتماعية. احنا اللي البروبليم ندير عندنا في السونتر هنا تقريبا ديال المشاكل، حنا لي فامي هاي اللي ولادهم كبروا ولحقوا الزواج وما لقيناش وين نبلاصوهم. حنا سون ستاب البروبليم هنا كي سون بسيكولوجيك وكاع سون ستاب يخصهم والو، يخصهم ابار لو لوجمون حنا ما نقدروا ندير لهم والو. حنا جرينا درنا دي زونكيت واش نشوفوا لي فامي تاعهم باش نبلاصوهم عند لي فامي، مي اوغوزمون ما عندهمش لي فامي تاعهم. هي مؤسسة الطابع الاجتماعي تكفل بالاشخاص المتواجدين في الشارع المتشردين بدون مأوى. تأسست المؤسسة سنة 1998 من اجل التكفل بهم. احنا فرق عندنا فرق متكونه ومتخصصه باش تكفل بهذه الشريحه تاع المجتمع. الفرق هذه كل فرقه عندنا 6 فرق تجوب بشوارع العاصمه، شوارع الجزائر العاصمه كاع وتغطي كاع 13 دائره. يتكونوا من مختصين اجتماعيين ومختصين نفسانيين ومربيين. سكوت رهيب بعد أن يحل الظلام، لا شيء يعلو على صرخة الروح، عيون تبكي، قلب يتألم، لكن رغم الحزن يظل الأمل بالله أجمل ما بداخلنا. ما تبانش شحال عندك انت هنايا في الجزائر؟ واحد 4 ايام. جديد انت ما نعرفكش انا. كيف اسمك الله؟ بشري عبد المنعم. الله مزوج ولا لا؟ نقدر نعرف الظروف اللي خرجوك اللي جابوك هنا للجزائر؟ واش المشكل اللي عندك ولا ماكش حاب تحكي؟ لا عندي حتى مشكل. صح كيف صرت من المنزل للجزائر بعيد؟ انا نخدم انا كاش ما نلقى خدمه هكا في السمار ولا حاجه. هذا ماك باش تعاون روحك. ما عنديش. مزوج ولا لا؟ مزيه وكان جيت مزوج قلت وحده تحصل خطا وحده. قولوا بزاف ياسر انتم. صح هكا لو تخدم برا وترقد برا هكذا. كنتوش ترقد هكايا في هذا ماشي حل على بالك. لا لا تعرفيش تاع الدواء عليك. اشتري نرقد في الحمام. ترقد في الحمام؟ تسمى ما ترقد في الحمام نتايا. تسمى ما تجي على المدينة هكا تخدم وترقد في الحمام. ساعدوك علاش راك ترقد برا كي البرود؟ كيف؟ ساعدوك هكا يقدر يتعداو عليك شويه يسرقوا ما يدلناوش فيه. ولا ما طلعش لي سونتر خير مادام ما صبتش خدمه. هو اليوم يجي معنا.
يوم يجي معنا رحت لدار ابراهيم وانت طلعت مركوني تما ومصمت وقتاش هذه وقتاش والامس انا ما نجري جامي ساعتها معاها ودني هذا معاه انا يدير لا هذا انا ما نعرفش السنة انك جوجازين يتفرع عليه هذاك ماكش عجبك الحال؟ يجي لا علاش؟ انا بس ليه صوت بس انا نفس على ما تشحال تطلع عليه علاه خلص على خدمه كيش ما تجي خدمه بصح ماشي حل على بالك بلي ممنوع حتى تقعد في الطراطين برا هكذا على بالك بلي ممنوع سي ممنوع هكا شغلك متشرد هكذايا اما هو مادام ما صبتش خدمه وكان قاعد في الصوت تدخل تصب خدمه ساهل انت ماشي مزوج ياك ماشي مزوج بصح عندك دار بون عندك وين كنت عايش عندك وين كنت عايش تسمى نورمال خاصك غير خدمه وفي المنظر ما كانش خدمه ما كانش كاع كاين في المدينه ودوك غير خدمه كانت تقعد هكذا هنايا معليش لعبات اللي هذيك الصوت خدمه شغل حلها خدمه تقعد في الزنقه ماشي مليحه لك هذيك اليوم بس الصوت وقع ساهل ساعة الانطلاق إلى العالم الآخر. من هؤلاء؟ كيف ولماذا؟ وقفنا على حقيقة ما تخبئه شوارع العاصمة من ضحايا المجتمع: شيوخ، مطلقات، أمهات عازبات، أيتام ووجوه بريئة. يدخلوا للسوق يديروا لا بريزون شارج تاعنا او نيفو دو صافي ومن بعد لا ميم ايكيب باسكو ليكيب هذه يخدموا 24 sur 24 لي ميم ايكيب هذوما لي تروازيك هذو يعاودوا يخرجوا 21 دو سوار اون ايكيب تخرج لا دايره تاع باب الود دوزيام ايكيب تخرج لا دايره تاع سيدي محمد لا تروازيام ايكيب تخرج او نيفو تاع لي 11 سيا اللي بقاو كوفريو حنا كوفريو كاع لي سيا تاع الولايات كي مليحه تقدري تهضري معنا الاخت ما عندهاش شنو كديري هنايا؟ المشاكل شحال عندك انت في الزنقه هكذايا؟ عندي شحال بزاف شحال عندك؟ 12 سنة 12 سنه وانت برا ما خفتيش هكذايا باش ما يجريسيوك برا يتعداو عليك؟ هكا الليل الرياح قدام كيف لابوليس اسمك الله الاخت نقدروا نعرفوا اسمك؟ نهجة حياتي الله يبارك تقدري تحكي لنا الظروف الاجتماعيه اللي خلاتك تخرجي من الدار بصراحه ولا قدرتي ولا حبيتي كل واحد حر سما خويا طرات لي معاه كل نهار في الدار بروبليم مشاكل منينك انتيا منينك؟ مسكينة الله يبارك خيار الناس ما المشاكل دمار مشيت لهم هراني كل خطراوي وما صارتلكش اغريسيون في الزنقه تعداو عليك ولا دناو عليك جامي رفتي بالحمل جامي نورمال هكا ترقدي برا هكذايا اللي نحمي روحي قدام لابوليس نحمي روحك قدام لابوليس وما يقولولكش روحي للمركز هنا دوكا معليش طلعي معنا المركز وتسيبي الماكله وتسيبي وانت ترقدي تسيبي لبسه جي معنا خير من تقعدي برا نقدروا نعاونوك حتى نرجعوك لداركم خير من تقعدي هكا في الزنقه معليش تروحي معنا المركز نعطيك وين ترقدي فراش ماكله مسكمه لبسه وان شاء الله نقدروا نعاونوك باش نرجعوك للدار وتسلم الحاله معك مع خوك خير من تقعدي في الشارع كي تقعدي في الزنقه هكا باسكو راكي عرضه للخطر برا هي مرا ولا سوسيتي تاعنا ما ترحمش اليوم قدام لابوليس خذوا لابوليس يحاوزوك وين تروحي سيبي غير ندير الوحوش يتعداو عليك ما طلعي معنا المركز الاسعاف الاجتماعي وان شاء الله حاجه ما تخصك المهم حنا في الاسعاف الاجتماعي هناك تتواجد هناك 3 فرق متنقله. انا من ضمن الفئه الاولى اللي يخرجوا من الفرقه الاولى لاحقنا السيكتور تاع سيدي محمد ولهذا نتلقى في بعض الاحيان صعوبات كبيره مع الفئه المتشرده لانهم فقدوا الثقه بالمجتمع ولهذا يرفضون كليا التنقل اما للمركز او التكلم معنا ولهذا نقوم بالتعامل معهم بالصبر والمثابرة عليهم حتى يكسبوا ثقتهم ونسيو
نشوفوا المشكل تاعهم، وبهذا ننقلوهم لهذا المركز وين يتلقاو اش يقولوا كاينه البسيكولوج هنايا تقدر دير معاهم اسمه تسي تهضر معاهم دير معاهم شي يقولوا لابروشيه بليس باسكو البسيكولوج على بالها واش كانوا مخبيه في قلبهم. عاصمة الأشباح ليلا، صمت وسكوت، صورة تجعلك تطرح أكثر من سؤال، أسرار وخبايا. الفرق المتنقلة يجيبوا لنا متشردين هذوما، وهناك بعض المتشردين مصابين بأمراض متنوعة ومتعددة. كاين مصابين بداء السكري، كاين أكثرية تاعهم لا ماجوريتي تاعهم سي دي باثولوجي بسيكياتريك. بون هذوما اللي عندهم لي باثولوجي بسيكياتريك بون سا ديبون، هناك حالات مختلفة، يا دي بارتيكولاريتي في هاد لي كا دو بسيكياتري. Bon, on fait ce qu'on appelle une évacuation, ça dépend du cas. Il y a des cas très urgents, on évacue vers les urgences médicales, des pathologies normales, des traitements palliatifs, ça rentre dans l'ordre. Bon, donc il y a des pathologies psychiatriques qui nécessitent un placement d'office, ou là une hospitalisation d'urgence au niveau des urgences, les cas de psychiatrie. Nous avons l'hôpital. Bon, nous avec en collaboration avec les secteurs sanitaires, les hôpitaux, surtout les urgences psychiatriques. Et je dois pour ça dépend des cas. Il y a des cas qui nécessitent une hospitalisation d'une semaine jusqu'à 3 mois, ou il y a des cas très lourds, il y a des pathologies psychiatriques très lourdes, qui peuvent arriver jusqu'à 6 mois. المشرع الجزائري قد اتجه إلى تجريم فعل التشرد فقط، لأن فاعله قد اتخذ من التعايش في الشارع والامتناع عن الكسب سبيلا لحياته، ولو لم يترتب على ذلك أي ضرر للغير، وبالتالي فإن جريمة التشرد هي جريمة من جرائم السلوك البحت. منعزلونهم يحملون غيظا في قلوبهم تجاه مجتمعهم الذي جعلهم يتشردون. ذهبنا وأخذنا موعدا معهم. ديما كانت تحقرني بزاف، ومن بعد ملي كانت تحقرني بزاف كانت تضربني هراوة تاع نورمال، تحكمني حيط لاني ميتة. ومن بعد جا واحد الراجل يطلب في المقبرة، يقرا في المقبرة، يقرا القرآن قصدي. ومن بعد صرفتو قالها بغيت نتزوج، هي جابتو لدارنا، قالت له عندي بنتي نزوجك بها. وما انا ما حبيتش، كي قالت لي ما حبيتش، قالت لي نزوجك، هذا راجل كبير عليا. هيا ومن بعد وما تزوجتني به بالسيف تاع ربوة. ومن بعد جبت معاه 2 ولاد، جبت معاه طفلة ماتت لي، ومن بعد زدت ولد ومن بعد زدت ولد. بدي هربت، كان في عمري 19 سنة، قريب 20 سنة. هربت من دارنا، وما دي رحت شحال من بلاصة، رحت الوهران، كنت نخدم عند وحدة، وما دي هربت شحال من خطرة، ماشي خطرة، كانوا يضربوني خاوتي، كنت عند خوالي شحال من خطرة. بعد كيفاش حتى لحقتي لهنا؟ ومن بعد تلاقيت بعد كنت نخدم يا ربي عند وحده في دراريه، كنت في السونتر تاع صغاره، من بحثتني المديره تاع الاخر لا فامي نخدم عندهم. من المظاهر السيئة التي انتشرت في عصرنا هذا، خاصة عند أهل زماننا، ولا شك أن الإسلام من الأشياء التي يدعو إليها ويحث عليها ويرغب فيها أن المسلم ينبغي أن يحافظ على نفسه، أن يحافظ على صحته، ويحافظ على عقله. ولكن عندما يرمي هذا المسلم بنفسه إلى خارج البيت، ولذلك الإسلام في مواطن كثيرة من كتاب الله ومن سنة النبي عليه الصلاة والسلام، حتى قال عليه الصلاة والسلام: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، فذكر من ذلك الصحة والفراغ. فالحاصل أن المسلم ينبغي أن يحافظ على ذلك ولا يلقي بيده إلى التهلكة. احنا كنا لاباس في دارنا، ومن بعد كانت يما هكذا حيه لاباس عليها، كان بابا يخرج لنا من الدار ما يجيش، قعد بالسمانه بالسمانتين، بعد يما من ساعات ماتت خلاتني صغيره.
قبل ما تقليم ربعين جاب مرة واحدة أخرى، جابوها بعد بنتها صغيرة، دخلها للدار، حاوزتنا أنا وأختي وحدة صبي كبيرة كاع مربيتني. شحال عندي لو كان عندي بعد 5 سنين ما شفتهاش. شو نطلب خرج من الدار، قعدت عايشة في الزنقة. كي عشت في الزنقة تعداو عليا برا، قدرت عليا جبت البيبي هذا برا في الزنقة. جيت لقوني هادو تاع السوق خاصة هنا يعطيهم الصحة، جابولي زيت هنايا ويعطيهم ما نتمناو شي سيرفيس، المدير الخدامين يعطيهم الصحة. رفدولي جابولي زيت هنا وتهلاو فيا وقفوا معايا في السبيطار. البسيكولوج تاعنا يعطيها الصحة، واش نقولها بزاف شوف السيرفيس تاعنا نقول يعطيك الصحة، المدير تاعنا تهلاو فينا خير من الزنقة. عنوانهم الشارع ومساكنهم الكرتون. الرحمة ماتت، فالمجتمع لم يعد يحمل مطلقا أي إحساس بالذنب أو عقدة اتجاه هؤلاء الذين فاقت معاناة البعض منهم، وصوره فيكتور هوغو في كتابه البؤساء. فمصيرهم يتحملونه بأنفسهم، والمسؤولية تقع وحدها على أسرهم وعائلتهم التي ماتت بها مشاعر الإنسانية قبل أن تموت بها روابط الدم وصلة الرحم. يتفرجون على البؤساء على النوافذ وكأنهم يتفرجون على دراما اجتماعية في شاشة التلفزيون أو السينما، مع فارق بسيط، فمشاهد التمثيل في التلفزيون قد تحرك أحاسيسهم وتدفعهم في بعض الأحيان حتى للإجهاش بالبكاء، لكن الصورة الحية للواقع مهمشة تماما